أقامت دائرة المرأة بالتجمع اليمني للإصلاح بالدائرة 30 بتعز مهرجانا جماهيريا حاشدا لدعم مخرجات الحوار الوطنية. نتابع التفاصيل. الحوار الوطني كقيمة إنسانية احتفلت به دائرة المرأة بإصلاح تعز، وتحديدا الدائرة 30 بمديرية المظفر. استطاع اليمنيون حقيقة وبكل كفاءة وبكل حب أن يسطروا للأجيال القادمة أفضل وأجمل ما يمكن أن يساهم بشكل كبير في بناء اليمن الجديد. مخرجات مؤتمر الحوار الوطني عبرت بشكل كبير عن طموحات أبناء اليمن، ولا يستطيع أحد أن يهضم هذه الجهود الجبارة. المرأة داعمة لأخيها الرجل في كل الميادين، وبناء الوطن هو من أولوياتها، بل وقدمت من أجله وقتها وجهدها بل ودمها، ودفعت بابنها وزوجها وأخيها إلى ساحات الحرية والتغيير. المرأة اليمنية شاركت في الحوار الوطني وحصلت على مقاعد في الحوار الوطني، كان لها دور كبير في العبور بالحوار الوطني إلى بر الأمان، وبمشيئة الله عز وجل سيكون لها دور كبير في تنفيذ هذه المخرجات. وما إن سمعت بنداء الوطن حتى لبت النداء، وكانت بالصفوف الأولى للثورة، وفي كثير من المحطات سبقت أخيها الرجل حتى أتى الحوار الوطني، فكانت مشاركتها بوضع اللبنات الأولى للبناء، وكان دورها بحجب الوطن. فالمرأة إذا نصف المجتمع وبيدها النصف الآخر.